أحد أكثر المواضيع بحثاً عبر الإنترنت هو عن الدول التي تقدم جودة تعليم مرتفعة وبرسوم دراسية منخفضة. وربما إيجاد هذه الدول ليس بالأمر السهل. لذلك عبر هذا الفيديو قمنا بإنشاء قائمة بأفضل الخيارات المتاحة للدراسة في الخارج بجودة تعليم عالية وبأقل التكاليف الممكنة. ومتأكد أنه بعد مشاهدتك لهذا الفيديو سوف تجد ما تبحث عنه. شهدنا خلال السنوات الفائتة ازدياد واضح في تكاليف الدراسة في دول مختلفة من حول العالم، مثلا ماليزيا، الصين أو كندا. أو شهدنا دول تنتقل من نظام التعليم المجاني إلى النظام التعليم المدفوع مثل فرنسا، فنلندا أو الدنمارك. يعني الأمر غريب ويصعب علينا كثيرا إيجاد المكان المناسب للدراسة. لكن مع ذلك وحتى الوقت الحالي يمكن الحصول على جودة تعليم ممتازة وبأسعار مقبولة جدا. ولذلك اليوم سوف نتعرف على 10 دول تمنحنا هذه الفرصة. لكن قبل البدء يجب العلم أنه للحصول على هذه القائمة قمنا بأخذ عدة معايير بعين الاعتبار. أولا، لم نشمل الدول ذات تكلفة المعيشة المرتفعة مثل سويسرا، النرويج أو اليابان. ثانيا، قمنا بأخذ نسبة قبول الطلاب الأجانب في هذه الدول بعين الاعتبار. يعني ركزنا على الدول التي تستقبل عدد طلاب كبير سنويا. أما ثالثا وأخيرا، فالترتيب التنازلي للدول من المرتبة العاشرة حتى المرتبة الأولى يعتمد بشكل أساسي على جودة التعليم في هذه الدول، وذلك اعتمادا على تصنيف ال QS World Ranking للعام 2020. والآن يمكننا البدء. ميزات الدراسة في الأرجنتين كثيرة. نحن نتحدث عن دولة التعليم فيها مجاني كنقطة أولى، وهذا الأمر ينطبق على الجامعات الحكومية في الدولة، وطبعا بالنسبة للبرامج المتاحة باللغة الإسبانية. مع العلم أن عدد الجامعات في البلاد هو 95 جامعة، 40 جامعة منها حكومية. عمليا فرص قبول الطالب مرتفعة بعض الشيء، وخاصة أن الجامعات الأرجنتينية تستقبل ما يزيد عن 90 ألف طالب وطالبة من دول مختلفة من حول العالم. أما بالنسبة لجودة التعليم فتحتل الأرجنتين المرتبة 21 بين أفضل دول التعليم العالي على مستوى العالم، وهذه مرتبة جيدة بالنسبة لجامعات دون رسوم دراسية. وعندما يتعلق الأمر بتكاليف المعيشة في الأرجنتين نجد أنها منخفضة، وخاصة بالنسبة للحياة الطلابية. يعني متوسط ما يقارب 3500 دولار أمريكي كافي للعيش لمدة سنة كاملة. إذن أنت تحصل على جودة تعليم برسوم مجانية وتكاليف معيشة منخفضة. صحيح، تايوان. ربما البعض متفاجئ عن سبب وضع هذه الدولة ضمن القائمة، ولكن سنرى الأسباب. فلمن لا يعلم أين تقع تايوان، فهي جزيرة تقع على بعد 130 كيلومتر من سواحل الصين بين اليابان والفلبين. تعليم جيد يقود لمستقبل مزدهر، هذا هو شعار تايوان. بداية يمكن اعتبار تايوان كأرخص دولة في العالم للدراسة باللغة الإنجليزية وبجودة تعليم مرتفعة. فمثلا إن أخذنا أفضل جامعة في البلاد وهي جامعة تايوان الحكومية، نجد أن متوسط الرسوم الدراسية للبرامج المقدمة باللغة الإنجليزية يقدر ب 3000 دولار أمريكي، طبعا للسنة الدراسية الواحدة، وهذا المبلغ من الصعب إيجاده في دول قوية وباللغة الإنجليزية أيضا. ولا تنسوا هذه رسوم أفضل جامعة في تايوان. أما اللغة الرسمية في البلاد فهي لغة الماندرين الصينية، وللدراسة بهذه اللغة ستجد أن الرسوم الدراسية أقل مقارنة مع برامج اللغة الإنجليزية. يوجد في البلاد ما يقارب 100 مؤسسة تعليمية حكومية وخاصة، ونسبة قبول الطلاب فيها مرتفعة جدا. ففي الوقت الحالي تستقبل الدولة ما يزيد عن 130 ألف طالب وطالبة من دول مختلفة من حول العالم. يعني تخيل يشابه عدد الطلاب الأجانب في إسبانيا. ويضاف إلى أن تايوان تحتل المرتبة 19 بين أفضل دول التعليم العالي على مستوى العالم. أما بالنسبة لتكاليف المعيشة للطلاب فتعتبر منخفضة، وخاصة بالنسبة للسكن الجامعي. فحسب مواقع الجامعات متوسط تكلفة السكن للفصل الدراسي الكامل هو 200 دولار أمريكي، هذا للفصل، وأضف ما يقارب 200 دولار شهريا للمعيشة. في الحقيقة تعتبر من أكثر الوجهات الدراسية في العالم بعدد طلاب أجانب يتجاوز 330 ألف طالب وطالبة. وبالتالي فرص قبول الطالب في روسيا
مرتفعة جدا، وخاصة أنه يوجد عدد جامعات كبير، يعني أكثر من 750 جامعة حكومية وخاصة، و10 جامعات منها تدخل في تصنيف أفضل 400 جامعة في العالم. لكن بالنسبة لترتيب روسيا في قوة التعليم العالي على مستوى العالم، نجد أنها تحتل المرتبة ال15. مرتبة جيدة، لكن إن قررت التوجه إلى هذه الدولة، حاول الالتحاق بجامعات معروفة ومصنفة، نظرا لوجود آراء سلبية كثيرة حول العديد من الجامعات في روسيا. أما بالنسبة لتكاليف الدراسة، نجد أن متوسط الرسوم الدراسية هو 3000 دولار أمريكي، وهذه التكلفة للبرامج المتاحة باللغة الروسية، مع العلم أنه يوجد خيارات كثيرة للدراسة باللغة الإنجليزية. أما تكاليف المعيشة للطالب في روسيا فتعتبر منخفضة نسبيا، ويمكن القول أن المتوسط هو 300 دولار أمريكي شهريا. وأخيرا، لن ننسى ذكر المنح الدراسية الشهيرة والمقدمة سنويا من قبل الحكومة الروسية بعدد مقاعد يتجاوز 15,000 مقعد دراسي، رقم ضخم جدا، وهذه تعتبر فرصة ذهبية للحصول على التمويل الذي نحتاجه. يقصد آلاف الطلاب سنويا هذا البلد الرائع للدراسة في واحدة من 72 جامعة إسبانية، وبعيدا عن إيجابيات الدراسة فيها، يكفي معرفة أنها ثاني أكثر وجهة سياحية في العالم، وهذا سبب منطقي لاختيارها وجهة دراسية بالنسبة للبعض. عمليا نسبة القبول في الجامعات الإسبانية مرتفعة بعض الشيء، وتستقبل البلاد ما لا يقل عن 170 ألف طالب وطالبة من دول مختلفة من حول العالم. اللغة الرسمية في البلاد هي اللغة الإسبانية، حيث نلاحظ أن معظم البرامج الجامعية متاحة باللغة الإسبانية، مع متوسط رسوم دراسية يقدر ب 1200 يورو لمرحلة البكالوريوس، وحوالي 1500 يورو لمرحلة الماستر أو الدكتوراه. طبعا هذه المبالغ للسنة الدراسية الواحدة وفي الجامعات الحكومية، مع العلم أن الجامعات الخاصة في إسبانيا قوية تعليميا، ولكن الرسوم الدراسية قد تبدأ من 7000 يورو للسنة الواحدة. أما بالنسبة لجودة التعليم، فتحتل إسبانيا المرتبة 12 بين أفضل دول التعليم العالي على مستوى العالم. وأخيرا، تكاليف المعيشة في إسبانيا تعتبر مقبولة نسبيا، وخاصة في حال مقارنتها مع دول أوروبية أخرى، ويمكن القول أن الطالب يحتاج لمتوسط 700 يورو شهريا للعيش في أحد المدن الإسبانية. موطن أقدم جامعة في العالم، جامعة بولونيا، والتي يعود تأسيسها للعام 1088، وتعتبر إيطاليا واحدة من أهم المساهمين في تطوير مستوى التعليم في أوروبا عبر إطلاق اتفاقية بولونيا، والتي تم تسميتها نسبة لجامعة بولونيا الإيطالية. إذن يمكن أن نجد في إيطاليا ما يقارب 90 جامعة معترفة، منها 58 جامعة حكومية، وهذه الجامعات تستقبل ما لا يقل عن 30 ألف طالب وطالبة من مختلف دول العالم، مع العلم أن 10 جامعات منها مصنفة بين أفضل 400 جامعة في العالم، ولذلك تحتل إيطاليا المرتبة 11 بين أفضل دول التعليم العالي. الرسوم الدراسية في إيطاليا يمكن أن تتراوح بين 2000 إلى 4000 يورو للسنة الدراسية الواحدة، وهذه الأسعار للطلاب من خارج الاتحاد الأوروبي، وبالنسبة للبرامج المقدمة باللغة الإيطالية. وعندما يتعلق الأمر بتكاليف المعيشة، نجد أن الطالب يحتاج لما لا يقل عن 700 يورو شهريا، وخاصة في المدن الكبيرة مثل ميلان أو روما. النمر الآسيوي لقبت بهذا الاسم نظرا للتطور والتقدم السريع في اقتصاد البلاد خلال السنوات الفائتة، وفي الوقت الحالي تعتبر رابع أقوى اقتصاد في قارة آسيا، وهذا التقدم الكبير شمل مجال التعليم أيضا، وحاليا تحتل الجامعات الكورية الجنوبية مراكز متقدمة ضمن قائمة أقوى الجامعات في العالم. وما يثبت لنا ذلك هو الازدياد الواضح والمستمر في أعداد الطلاب الأجانب في كوريا، فخلال السنوات الخمس الفائتة تم تسجيل ازدياد مستمر بنسبة 10% في السنة الواحدة، يعني نسبة مرتفعة جدا. ففي عام 2015 بلغت أعداد الطلاب الأجانب 90 ألف طالب وطالبة، وفي الوقت الحالي العدد يتجاوز 160 ألف طالب وطالبة. هذا يثبت لنا أن نسبة القبول في الجامعات الكورية مرتفعة جدا، حيث يوجد في البلاد أكثر من 200 مؤسسة تعليمية، وتحتل كوريا الجنوبية المرتبة التاسعة بين أفضل دول التعليم العالي. أما بالنسبة للرسوم الدراسية في كوريا الجنوبية، يمكن أن تتراوح بين 3000 إلى 6000 دولار أمريكي للسنة الدراسية الواحدة، ومن الإيجابيات أن هذه الرسوم هي موحدة للطلاب الأجانب والطلاب الكوريين، أي لسنا بحاجة لدفع مبالغ إضافية كما هو الحال في معظم الدول.
لكن يستثنى من الكلام السابق الاختصاصات الطبية، والتي قد تبدأ رسومها من $7,000 سنويا. أما تكاليف المعيشة للطالب في كوريا الجنوبية تعتبر مرتفعة مقارنة مع الدول السابقة، حيث يمكن الحصول على سكن جامعي لكامل الفصل الدراسي مقابل $600 أمريكي. وبالإضافة لتكاليف السكن السابقة، قد يحتاج الطالب لما يقارب $200 أمريكي شهريا للمعيشة. ثاني أقوى اقتصاد في العالم بعد الولايات المتحدة، وواحدة من أفضل الوجهات الدراسية للكثير من الطلاب. هذه الدولة تمتلك أكبر شبكة للجامعات في العالم مع أكثر من 2000 مؤسسة تعليمية وأكثر من 7 ملايين طالب يتخرج سنويا من الجامعات الصينية. وعندما نأتي للإحصائيات نجد أن الصين هي ثالث أكبر وجهة دراسية في العالم بعدد طلاب أجانب يتجاوز 500 ألف طالب وطالبة. بعض المصادر تذكر أنها تفوقت على بريطانيا وانتقلت للمرتبة الثانية. بالتالي نجد أن معدلات القبول في الجامعات الصينية مرتفعة جدا. أما جودة التعليم في الجامعات الصينية طبعا غنية عن التعريف، حيث تحتل الصين المرتبة الثامنة بين أفضل دول التعليم العالي على مستوى العالم. ونظرا لكثرة الجامعات في الصين سوف تجد تفاوت واضح في الرسوم الدراسية، لكن يمكن القول أن التكاليف تتراوح بين $3,000 وقد تصل حتى $9,000 طبعا حسب الجامعة والبرنامج الدراسي المختار. لكن بالمقابل لن ننسى أن الصين تشتهر بأنها من أكثر الدول في العالم تقديما للمنح الدراسية، ويمكن القول أن معظم الجامعات الصينية لها برامجها الخاصة من المنح الدراسية. وأخيرا بالنسبة لتكاليف المعيشة، قد يحتاج الطالب بين 400 إلى $700 شهريا، لكن يجب الانتباه لأن الصين دولة كبيرة جدا وستجد تفاوت واضح في التكاليف، فقد تكون أقل أو أكثر. واحدة من أكثر الدول أمانا في العالم وأكثرها سعادة طبعا لتصنيف ال OECD، تتميز هولندا بأنها أكثر دولة في الاتحاد الأوروبي تقديما للبرامج المتاحة باللغة الإنجليزية، وبأن 95% من شعبها يتحدث الإنجليزية أيضا، مع العلم أن اللغة الرسمية في البلاد هي اللغة الهولندية. وبالانتقال لجودة التعليم في البلاد فهي مرتفعة جدا، وتحتل هولندا المرتبة السابعة بين أفضل دول التعليم العالي على مستوى العالم. يوجد في هولندا أكثر من 100 مؤسسة تعليمية، ونسبة القبول في هذه المؤسسات مرتفعة نسبيا، حيث أن عدد الطلاب الأجانب الملتحقين بالجامعات الهولندية لا يقل عن 90,000 طالب وطالبة. أما بالانتقال للرسوم الدراسية بالنسبة للطلاب من خارج الاتحاد الأوروبي، نجد أن التكاليف قد تبدأ من 5,000 يورو للسنة الدراسية الواحدة. ربما المبالغ مرتفعة بالنسبة للبعض مقارنة مع باقي الدول في هذه القائمة، ولكن يجب الانتباه لأن هذه المبالغ للدراسة باللغة الإنجليزية، وبالتالي تعتبر منخفضة مقارنة مع معظم الدول العالمية. وأخيرا تكاليف المعيشة في هولندا بالنسبة للطلاب تعتبر مرتفعة بعض الشيء، ويجب أخذ ذلك بعين الاعتبار. فمثلا إن قمنا بمقارنتها مع ألمانيا نجد أن تكاليف المعيشة في هولندا أعلى بنسبة 33%. سادس أكثر وجهة دراسية من قبل الطلاب الدوليين وأول وجهة سياحية في العالم، وطبعا واحدة من أجمل الدول للدراسة والعيش. فرنسا هي واحدة من أفضل الخيارات للحصول على جودة تعليم عالمية وبأسعار منطقية جدا. في الحقيقة كان التعليم فيما سبق مجاني دون أي رسوم دراسية، ولكن مؤخرا تم فرض رسوم على الطلاب الأجانب، حيث نجد أن التكلفة لدراسة مرحلة البكالوريوس تبدأ من 2000 يورو، ولمرحلة الماستر قد تبدأ من 3500 يورو. لكن الإيجابية الأهم هي انخفاض التكلفة لدراسة مرحلة الدكتوراه، حيث أن رسوم السنة الواحدة هي 350 يورو فقط، وهذه المبالغ ليست مرتفعة أبدا بالنسبة لدولة تحتل المرتبة السادسة بين أفضل دول التعليم العالي على مستوى العالم. يوجد في فرنسا أكثر من 3500 مؤسسة تعليم عالي، ولذلك يمتلك الشخص العديد من الخيارات، وخاصة أن نسبة القبول في الجامعات الفرنسية تعتبر مرتفعة. يعني معرفة أن هذه المؤسسات تستقبل في وقت الحالي أكثر من 350 ألف طالب وطالبة أجانب يؤكد لنا ذلك. أما بالنسبة للتكاليف المعيشة للطلاب، فبداية أفضل خيار للسكن هو اختيار السكن الجامعي، يعني مع متوسط 200 يورو شهريا مبلغ منطقي، وبالإضافة للمبلغ السابق قد يحتاج الطالب بين 300 إلى 500 يورو شهريا للمعيشة. في المرتبة الأولى ودون منازع نضع ألمانيا. تحدثنا في فيديو سابق عن إيجابيات الدراسة في ألمانيا ويمكنكم الاطلاع عليه.
هذه الدولة هي خامس وجهة دراسية مطلوبة في العالم بعدد طلاب أجانب يتجاوز 350 ألف طالب وطالبة موزعين على ما يقارب 400 مؤسسة تعليمية ألمانية. ولهذا السبب نسبة القبول في الجامعات الألمانية أكثر من مرتفعة. ومن أسباب وضع هذه الدولة في أعلى القائمة أن التعليم في الجامعات الحكومية الألمانية مجاني، فقط يوجد رسوم فصلية بسيطة للتسجيل. هذه الرسوم قد تتراوح بين 100 إلى 300 يورو للفصل الدراسي الكامل. فلا عجب أن تحتل ألمانيا المرتبة الرابعة بين أفضل دول التعليم العالي على مستوى العالم. أما بالانتقال للتكاليف المعيشة للطلاب فنجد أن المتوسط هو 850 يورو شهريا، فقط تحتاج المبالغ أقل أو أكثر اعتمادا على عدة معايير. في النهاية أصدقائي، لكل دولة إيجابيات وسلبيات تتوافق مع المعايير التي تضعونها بحثا عن الدولة المثالية للدراسة في الخارج. فبعد الاطلاع على قائمة أفضل الخيارات، قم بتقليص هذه القائمة إلى خيارين أو 3 خيارات، ومن ثم قم بإجراء بحث موسع لاختيار الدولة المناسبة. وأفضل خيار لك للبدء هو عبر زيارة موقعنا الإلكتروني، حيث نعمل بشكل دائم على نشر كامل المعلومات عن الدراسة في الخارج. أما ثاني أفضل خيار لك هو الاشتراك بالقناة طبعا وتفعيل الجرس. أيضا يمكنك تفقد الفيديوهات المنشورة مسبقا وترقب الفيديوهات القادمة.